la charge ou ça dépend de travée. OK. تو كي نقولوا نحن دال دو 20 قداش تنجم تهزنا sur la longueur LX قداش تذكروا ولا ما تذكروش نجم تهزنا حطيكي 6 متر 20 اوكي اكتبوا خاطر باش تستعملوه دال دو 20 تهزنا 6 متر 20 اوكي باهي انا نبدا نحسب ابارتيغ دو لا دال دو 20 كيفاش نعم كيفاش لقينا 6 متر 20 كيفاش لقيناها سي بارابور او كالكول دو لا فليش تذكروا الكالكول دو لا فليش هاتوا نذكركم فيه لحظه برك اف اكس اي الاكس والالي هذاك ما تهمش قداش لا بالعكس ال اكس نحن سا ديبون دو ال اكس نحن اش قلنا نحن قلنا دال دو 20 تهزنا 6 متر 20 دو ال اكس يعني il faut que ال اكس يديباس با 6 متر 20 اوكي باهي دونك 300 قلنا 385 كيو مسيو ليكس هي الاطول لا ال اكس هي الاقصر باش تفرق ما بيناتهم ما باش نفسر لك كيفاش عندنا داله هكا شوف عندنا داله هكا تراو فيها عندنا داله كيف هكا انت تساعدك تحط دي بار داسي طولهم مثال نقول وهذا 3 متر مثال لاحظ وهذا 8 متر هكا شوف عندك هذا 8 متر وهذا 3 متر انت يساعدك تحط تسيم تاع طوله 3 متر ولا 8 متر 3 متر اكزاكتومون هذاك ليكس ديما القصير فهمت هكاك تشوفي لا ديفيرونس في الاداء تقول انا نستعمل بار حديد طوله 10 ولا بار حديد طوله 6 نمشي للستة فهمت 6 دونك ليكس ديما القصير اذا كان مثال الداله نتاعي هذه بيدها بالضبط 3 متر على 8 متر باغ اكزومبل اذا كان انا ما فوتش 6 متر و20 اوتوماتيكمون نقول الداله اللي باش نستعملها هي الدال دو 20 اوكي واضح اذا كان انا باغ اكزومبل مازلت ما فوتش 8 متر يعني ليليكس نتاعي راه ليليكس مش ليليغريك ركز مليح من بعد ينجم تجيك الداله فيها 6 متر على 12 متر ما تقولش 12 هاي 12 لا نمشيو على الصغيره نحن اوكي باهي ونقولوا نحن تو عندنا 8 متر باغ اكزومبل 8 متر نمشي للدال دو 23 سنتيمتر كان انا جي با ديباسي لي 8 متر نمشي للدال دو 23 اوكي واضح وانا ماشي بشوي فما كالكول تاع فلاش تو خذوا لي دو دوني هذوما توا ومن بعد كي نقراو بيتون ارمي تو نزيدوا ان بو ديتاي فهمت باهي دونك نبدا نحسب اول حاجه نعملها جي ديتيرميني لا دال نتاعي قلت انا ما حسبت لهنا حسبت 5 متر 13 على 5 متر 80 اوكي 5 13 على 5 80 اكتبوها عندكم On a 5,13 par exemple, 5,88 exactement, 8,8. أول حاجة نعملها نحسب الألفا، تذكروا الألفا إيجال LX على LY، اكتبوه. واضح؟ أيه. LX على LY قديش تجي هذي؟ تجي 087 قداش ديمونسيون يا اخي نحن خلينا 087 ها ديمونسيون تاع البانو قداش هاني قلت لك 5 88 و 5 13 سي بون 5 سي بون 5 88 5 13 ليكس هي 5 88 لا عاد لا 5 13 يا ودي شبيه هذا شكون هو هذا تاع الويتويت انا هاي باهي 5 88 على 5 13 ليكس هي الصغيره اش قلنا نحن ديما ليكس صغيره ديما ليكس هي راهو اللي باش تاخذ عليها البارداسي هي اللي بتجي عليها الحديد واضح معناها الفا ديما اقل من الان لا عاد بشويه عاد شو يقول لك هو الريغلومون تقراو لو ريكود ولا لو بيتون ارمي انتم احنا قلنا بالبيتون تو مشيت نقراو الركود
استنى عاد انا قرأت شيء. مش مشكله نقولوا بالبيتون. ليسونس بي بالبيتون ارمي بي او ال هذاك. اليتا ليميت هذاك البي او ال البيتون ارمي اليتا ليميت يسمى 91 هذاك قريتو به في اللي زاد ليسونس. باهي دونك هذاك اش يقول لك؟ هذاك يقول لك اذا كان الالفا اصغر من 0.4 راهو الدال الي بورتي دون ان سول سونس. تذكروه هذه؟ اذا كان اكبر من 0.4 اكتبوا اكبر من 0.4 الي بورتي دون لي دو سونس. اوكي لحظه مسيو. هاك مكتوبه هاي هوني مكتوبه اغزر. ليه لحظه برك باش تصور؟ لا بوخرها شوي ماهيش واضحه. هاكا واضحه. هاي سافا. باهي اذا كان اصغر من 0.4 راهو ان سول سونس، اذا كان اكبر من 0.4 راهو دو سونس. اوكي باهي توا نحن باش نعملوا ان اكزامبل، باش نعملوا الاكزامبل هذا. باهي دو سونس احنا توا جينا في الدو سونس باغ اكزومبل. شو معناها دو سونس؟ يعني فما فليكسيون على اليغريك وفما فليكسيون على الاكس. باهي الكالكول شو يقول لي؟ شنو نعملوا نحن؟ حسبنا الالفا هذيك لقينا 0.87. باهي شنو نعملوا من بعد دوزيام ايتاب؟ الاولانيه قلنا ليتاب الاولانيه هي ليبيسور دو لا دال. ليتاب الثانيه اكتبهم لي زيتاب. ليتاب الثانيه هي الالفا. اوكي ليبيسور دو لا دال هذه اللي هي ديفون احنا اخترنا مسيو. اكزاكتومون ليبيسور دو لا دال ليي للونغور تاع الترافي. ها واضح مسيو. باهي ليتاب الثالثه نبداو نحسبوا في المومون ام اكس والمومون ام يغريك. تعرفوهم هذوما ولا؟ حتى نوريهم لكم تو سويت. لحظه برك نخرج لكم تابلو باش تعملوا عليه امبريمي اكرون من عندكم. فهمت؟ لحظه برك نفكس عليه دقيقه نجي. شكون حط لي تصويرته هذا في الباتو زعما كريستوف كولومبوس؟ شكون هذا؟ تامي جيلوين. يطلع كان تامي فيفيل والله عرفته. كيفاه مسيو؟ هذاك مسيو ديما يدور ويصور في العباد. فهمتك. شنو هي الفازه بالله؟ لا سيت برجع ارقد انت. لا والله فايق والله. بالله شنو هي الفازه؟ اي يا ولدي تو الحكايه عباد حكيت عليك. حكنا عليها وتعدينا وقريب تروح هسه. لا باهي ياسر. شارج كذا بلون انا نتصور حاجه باهيه يعني هيك. لا مادام انت مادام امورك واضحه. يا ربي يستر. وين هو الريكورد هذا؟
مسيو مش من بعد نشوفوا اسكو بانو ايزولي لا شوف انا يزولي اي بعد شويه ذيك ماش توا لازم نشوفوا نطلعوا لي مومون قبل يبدا البانو ايزولي المومون خليه كيف ما هو كي يبدا البانو كونتينيو المومون هذاك اللي لقيناه نضربوه فيه فاكتور اللي هو 0.75 ولا 0.65 ولا حاجه فهمت؟ وينو تعمل الفيديو؟ هاو مسيو والله قاعد نلوج في البياوي. فما والله العظيم من حديث مسيو ما فهمتش شنو تلوج انت. لوج لك مع الفورمول كومون ديتيرميني الاكس ويغريك فهمت؟ ام هذه لقيت حاجه. لقيت حاجه؟ باهي باهي سي با انتريسون بور لو مومون خاطر نرجعوا مش خليها عندك تو نسحقوا لها بعد شوي. باهي ثبتوا معايا مليح هنا شوفوا التابلو اكسل هذايا. عليه باهي ايوه دونك نحن شنو قلنا؟ نحن اول حاجه اون فا ديتيرميني الفا ومن بعد اون فا ديتيرميني لي كوفيسيون مو اكس ومو يغريك. هذوما سون دي كوفيسيون نتاع الكور والله ما عنديش ما لقيتوش بيتو ما نبقاوش نضيع برشا وقت اما تو نشوفوه المره الجايه سي با انتريسون بور فوتر نيفو خاطر نحن يلزمنا التابلو هذا يكفينا فهمت. مسيو عندي فورمول مو اكس 1 في 1 sur 8 حاجه هيك هكاك 1 sur 8 عندك في فك البراتيك دو لا بي او ال هذاك نتاع لا مسيو شفت التصويره بعثها لي بروفي وقتها فيها تابلو صغير فوالا هذيك هي بالضبط 1 sur 8 فاكتور دو 1 بلس 2 4 الفا هذيك هي اللي حاجتي بها مي مش مشكل هاتوا نشوفوا لكم بعد شوي. نحن شنو قلنا قلنا هذه قداش عندنا ليليكس ليليكس 5 تريكس ها ونكتبوا لنا 5 تريكس اوكي ولا يقرا قداش ونتبعوا ولا قاعدين 5 8 8 5 8 وينك يا ميتشيلفيل؟ وهنا مسيو هنا. باه البي يو قداش البي يو ما حسبناهاش. باه البي يو شنو هي البي يو ايكال 1.35 فوا جي هذيك هي بلس 1.5 فوا كيو هكا ولا؟ باه الجي شنو هي؟ دقيقه برك الجي شنو هي؟ جي البيرمانون الشارج بيرمانون. باه الجي هي شارج بيرمانونت دونك الجي هي 1.35